طيب السلام عليكم يا شباب. ان شاء الله النهارده هنتكلم على الكف، علاج الكف سيرابي، علاج الكحه. احنا ناقصنا ان شاء الله يعني كده فيديوهين بساط هنا في المذكره دي عشان نكون خلصنا. هو في مذكره برضو تانية كده قد دي برضو ان شاء الله. هنتكلم فيها بقى على الانتيبيوتيك، المضادات الحيويه، وهنتكلم فيها على النمونيا اللي هو الالتهاب الرئوي والتي بي والكلام ده كله. تمام. طيب تعالى بقى النهارده هنتكلم على الكف سيرابي، علاج الكف. الاول قبل ما اقول لك علاج الكحه ايه، لازم الاول تبقى عارف اسباب الكحه، الكوزس اوف الكف. تمام. بص يا شباب، الكحه عندنا او احنا عندنا الاير بتاعنا زي ما احنا عارفين كده بنقسمه جزئين، لا اما ابر اير لا اما لور اير. يعني الجزء اللي فوق ده اسمه ابر اير، الجزء اللي تحت ده اسمه لور اير. الابر اير اي حاجه فوق البرونكاي. تمام. يعني البرونكاي والالفيولاي ده لور اير، اي حاجه فوق يبقى ابر اير. تمام. طيب تعالى بقى هنتكلم على الكوزس. او الاول تعالى هنا، انتوا كده كده اكيد انتوا واخدين اناتومي فعارفين الايروي بيتكون من ايه. تمام. انا قلت لك من فوق خالص، لو احنا مثلا رسمنا ده يعني اعتبر ده وش يعني. تمام. دي النوز اهيا. بعد كده ودي الاورال كافيتي. تمام. يبقى ده النوز ودي الاورال كافيتي. بعد كده ورا الفارنكس. تمام. اللي هو البلعوم. بعد كده هتنزل على اللارنكس. اللارنكس طبعا فيها الفوكال كورد. بعد كده تنزل على التراقيه. بعد كده التراقيه الاثنين برونكاي. بعد كده الالفيولاي. ببساطه خالص اهو. طيب احنا بقى قلت لك بنقسم اي حاجه فوق البرونكاي، فوق البرونكاي يبقى ابر ايروي، تحت البرونكاي يبقى لور ايروي. طيب احنا هنتكلم على الكوزز بتاع الكف. بنقسمها حاجتين، لا اما لوكال، حاجات لوكال، لا اما اذر، يعني حاجات على مستوى الايروي، لا اما حاجات في اي حته تانية اذر. حاجات على مستوى الايروي بقسمها حاجتين، ابر ايروي ديزيز ولور ايروي ديزيز. طب الديزيز اللي على مستوى الابر ايروي اكيد اي حاجه فوق التراكي، او اي قصدي معلش اي حاجه فوق البرونكاي. قول بقى اي حاجه فوق البرونكاي يا عم، رونايتس. تمام. فرنجايتس. لارنجايتس. تمام. يبقى اول حاجه هنا رونايتس من فوق اهو، هجيبها من فوق لتحت. النوز يبقى ايه؟ رونايتس. الفرنكس فرنجايتس. اللارنكس لارنجايتس. يبقى انت كده قلت ابر اير. طب اللور اير. تمام. اي حاجه على مستوى البرونكاي او الالفيولا، لا اما برونكيال كوز، اي حاجه على مستوى البرونكاي مثلا زي برونكايتس ولا حاجه، واي حاجه على مستوى الالفيولاي. تمام. زي مثلا النمونيا. دي هي دي الاسباب. يبقى لوكال قلت لك لا اما ابر لا اما لور. ابر اي حاجه فوق البرونكاي، رانيتس، فرنجايتس، لارنجايتس. طيب اي حاجه لور على لا اما على مستوى البرونكاي لا اما الالفيولاي. البرونكاي زي مثلا البرونكايتس، الالفيولاي زي مثلا النمونيا. طيب في حاجات اذر. تمام. حاجات اذر زي ايه؟ زي امراض وادويه. امراض زي الجرد. الجرد ده انتوا عارفينه اسمه جاسترو اسوفيجيال ريفلكس ديزيز. مش مهم تعرف الاختصار، عاوزك بس تعرف ده الاختصار ده بس. الجرد. الجرد ده شباب اللي هو ارتجاع المريء. طيب ايه اللي جاب علاقه ارتجاع المريء ده؟ اصلا ده جي اي تي بالقف بالكحه. بص يا شباب، ارتجاع المريء ده عباره اللي هو الاتش سي ال، بدل ما هو موجود في الاستومك كده يقوم طالع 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 من الاسوفجاس. تمام. من الاسوفجاس اللي هو المريء لحد ما يوصل على ايه؟ على التراكيه. يطلع فوق ويقوم نازل على التراكيه. فمعنى اللي هو وصل على التراكيه ده اصلا تخيل اتش سي ال ماده ايريتنت، سيفير ايريتنت، عمال تعمل اريتيشن للتراكيه. فلما عملت اريتيشن كده دخلت لك في كف، في كحه. يعني اصلا في ناس كتير جدا بتكون جايه بس تشتكي من اللي هي بكحه، كحه بس، وتيجي تشوف سبب الكحه بتاعتها تلاقي عندها جرد اللي هو ارتجاع من المريء. يعني من ضمن الاسباب اللي انت لازم تسالها لو واحد جاي لك بكحه، لازم تقول له انت بتشتكي من ارتجاع من المريء ولا لا. لو قال لك يبقى هو غالبا ممكن الكحه بتاعته بسبب الجرد. طيب او دواء، في ادويه من ضمن الادفيرز افكت بتاعتها بتعمل كف. دواء مشهور قوي اسمه الايس انهبيتور. ايس انهبيتور ده دواء من اشهر الادويه لعلاج الضغط، اللي بتعالج الضغط. تمام. او ليه يعني برضه هو بيعالج الضغط وبيشتغل على الكليه. يعني من الاخر الايس انهبيتور ده اشهر ادفيرز افكت ليه هو القف. يبقى احنا دلوقتي لو قلنا اسباب القف، لا اما لوكال لا اما اذر. لوكال ابر اير واي ديزيز، لور اير واي ديزيز. ابر يبقى على طول اي حاجه فوق البرونكاي، لا اما رانيتس، فرنجايتس، لارنجايتس. لور البرونكاي والالفيولاي، برونكايتس والنمونيا. طب بعد كده حاجات اذر، لا اما ديزيز لا اما دواء دراج. ديزيز زي الجرد، دواء زي الاس انهبيتور. بقول لك يا شباب عشان تعالج القف الكحه بتعالج السبب بتاعتك. تمام. يعني اي كلام يعني. طيب لازم بعد كده برضو تبقى عارف ايه؟ تبقى عارف القف ريفلكس، الريفلكس بتاع القف. بص يا شباب، الرسمه اللي قدامك دي بتوضح لك ايه؟ ادي التراكيه وادي البرونكاي اهون، وبعد كده الالفيولاي. بص يا شباب جوه البرونكاي دي، تعالى ارسم لكم الصوره واضحه اكتر يعني. تمام. بص يا شباب جوه البرونكاي بتاعتي دي، تمام، هنا في ريسبتور
اسمها ايه؟ اسمها استريتش ريسبتور. الريسبتور ده يا شباب اول ما يجي عليها ايريتنت، يعني في ايريتنت من بره اهو، مثلا زي عفره، قش رز، اي ايريتنت من الدنيا دخل على البرونكاي، تمام، دخل على الاستريتش ريسبتور بتاعتها دي، عامل لها ستيميوليشن، فحصل ايه؟ الاستريتش ريسبتور دي قامت باعته سنسور نيرف، تمام، لحد ما وصل للبرين بتاع من فوق، حته اسمها المضله، تمام. المضله دي موجوده في حاجه اسمها البرين ستيم، يعني من الاخر وصل لحد المضله. المضله دي يا شباب تحتوي على حاجه اسمها القف سنتر، السنتر بتاع القف، الكح. طيب بعد لما هو دلوقتي حصل ستيميوليشن للريسبتور، قامت بعت اشاره عصبيه عن طريق السنسور نيرف، خلاه ماشي لحد ما وصل للقف سنتر اللي موجود في المضله، وهناك القف سنتر ده اشتغل، بعت موتور نيرف. الموتور نيرف ده يا شباب رايح بعد كده على الريسبيراتوري ماسل، العضلات بتاعه التنفس، تمام. قال لها اشتغلي قوي وايه وكح. لما العضلات بتاعه التنفس بتشتغل بدرجه كبيره بتخلي الواحد يكح، تمام. الريسبيراتوري ماسل عمل لها كونتراكشن وخلى الواحد يكح، تمام. يبقى هو ده يا شباب ده القف ريفلكس. حصل ايه؟ حصل استيميوليشن للاستريتش ريسبتور اللي موجوده في البرونكاي، تمام، موجوده في البرونكاي، موجوده برده في التراكيه عادي خالص، تمام. يبقى اول ما الاستريتش ريسبتور دي يعني يحصل لها ستيميوليشن باي ماده ايريتنت، بيحصل لها على طول استيميوليشن، تبعت للسنسوري نيرف يروح لحد القف سنتر اللي موجود في المضله، وهناك يبعت للريسبيراتوري ماسل تخلي الواحد يكح. ده هو ده القف الايه ده القف ريفلكس. طيب تعالى بقى بعد كده يقول لك الادويه اللي بتستخدم لعلاج الكحه. الاول يا شباب اي واحد في الدنيا يقول لك يا دكتور انا عندي كحه، قبل ما تقول له اي حاجه لازم الاول تساله سؤال، ده هو ده يعني هو ده الفيصل في الموضوع. تقول له الكحه دي ببلغم ولا مش ببلغم؟ يعني كحه ناشفه ولا ببلغم؟ بص بقى، انت بتقسم الكحه بتاعتك حاجتين، لا اما ويت وبرودكتيف ويوسفول. ويت يعني فيها بلغم، برودكتيف اللي هو فيها بلغم، تمام، يوسفول يعني مفيده. اما الناحيه الثانيه كحه ناشفه اللي هي دراي نون برودكتيف، دي يوزلس. عارف يا شباب معنى اللي هو فيه بلغم ده؟ يعني فيه افرازات جوه الايروي بتاعك وانت ايه بتطلعها، بتكح، يبقى انت بتطلعها، يبقى دي كحه مفيده. انت لما واحد يقول لك يا دكتور انا عندي كحه ببلغم، دي حاجه كويسه، يعني ما تقلقش قوي، لان معنى اللي هو فيه بلغم ده يبقى فيه افرازات وانت بتكحها بتطلعها لبره. اما الكحه الناشفه هي دي المقلقه اصلا، كحه ناشفه ما فيش افرازات فهي دي اللي تقلقك، تمام، يبقى دي يوزلس. طيب عشان تعالج الكحه اللي هي ببلغم بتعمل ايه؟ بتعالج البلغم، يبقى انت لا اما تدي ميوكوليتيك لا اما اكسبكتورانت. ميوكوليتيك ده يعني حاجه مذيبه للبلغم، اكسبكتورانت طارد للبلغم، ببساطه خالص اهو. اما الناحيه الثانيه الكحه الناشفه بتديها ادويه اسمها الانتي تصيصيف. يبقى شوف بكلمه واحده، لو واحد قال لك بكحه لازم تساله كحه ناشفه ولا ببلغم. لو ببلغم دي ليها علاج لوحدها، ميوكوليتيك مذيب للبلغم، اكسبكتورانت طارد للبلغم. طب لو هي ناشفه ليها علاج لوحدها، انتي تصيصيف، تمام. انتي تصيصيف، تصيصيف دي معناها ايه؟ معناها كحه، فهو انتي تصيصيف. طيب تعالى يا شباب اول حاجه بقى هنتكلم عليها ادويه عندنا مهمه قوي اسمها الانتي تصيصيف دراج، ادويه بتستخدم لعلاج القف. طيب بص يا شباب الادويه دي بتعمل ايه؟ سبريس، بتروح تقلل 3 حاجات، بتقلل القف الكحه، وتقلل الفريكوانسي عدد المرات، وتقلل الانتنستي الشده بتاع الكحه، يعني ما بتخليش الواد يكح، وتقلل عدد المرات، وتقلل ايه القوه. يبقى القف بتعمل سبريشن للقف والفريكوانسي والانتنستي. احنا بنقسمها حاجتين، لا اما بريفرال لا اما سنترال. هتقول لي ازاي؟ بص يا عم، مش انت هنا هرجع اقول لك القف ريفلكس دلوقتي ده مش ده الريفلكس بتاع القف، انت دلوقتي هتدي ادويه عشان تعالج الكحه، لا اما ادويه هتشتغل على البريفرال اللي هو النيرف ده نفسه، لا اما ادويه هتشتغل سنترال على القف سنتر، صح كده؟ يبقى علاج الكحه حاجتين، او الانتي تصيصيف دراج بتقسمها حاجتين، لا اما بريفرال بتشتغل بريفرال من هنا كده، لا اما بتشتغل سنترال. بتشتغل سنترال بتروح بتضرب القف سنتر، بتعمل انهبيشن للقف سنتر او سبريشن للقف سنتر. طيب هنا بتشتغل بريفرال بتضرب النيرف ده نفسه او بتضرب الريسبتور، تمام كده؟ يبقى انت عندك نوعين من الادويه اسمها انتي تصيصيف، لا اما بريفرال لا اما سنترال. بريفرال بتشتغل على النيرف نفسه، سنترال بتشتغل على القف سنتر، تمام كده؟ طيب الادويه اللي هي بريفرال عندك في منها ثلاث انواع، لا اما ادويه اسمها ديمالسنت، لا اما ستيم انهاليشن، لا اما لوكال انستيزيا، وهنتكلم عليها بالتفصيل. اما السنترال اللي هو ناروكوتيك او نون ناروكوتيك، تمام كده؟ طيب دي يا شباب بتعمل ايه؟ ما دام بريفرال فانا قلت لك بتشتغل على النيرف، بتعمل سبريشن للسنسور نيرف، وبالتالي السنسور نيرف ده اللي هو بيعمل انيشيت للقف ريفلكس، اللي هو بيبدا القف ريفلكس.
انا دلوقتي عملت انهبيشن للنيرف، خلاص الكف ريفلكس مش هيحصل. اي ماده ايريتنت مثلا هتيجي من بره، خلاص انا عملت انهبيشن لده، للسنسور النيرف ده، تمام. وبالتالي مهما حصل استيميوليشن للريسبتور، مهما حصل ليه كده مفيش اشاره عصبيه هتطلع، لان انا عامل انهبيشن للنيرف، فخلاص فانا كده عالجت الكحه. ده رقم واحد، تمام. او الناحيه الثانيه سنترال، بتعمل ايه؟ بتعمل سبريشن للكف سنتر اللي موجود في المظله، دي بتروح تشتغل على الكف سنتر اللي موجود في المظله وتعمل له انهبيشن او تعمل له سبريشن. يبقى دلوقتي الادويه لا اما بريفرال لا اما سنترال. بريفرال عملت سبريشن للسنسور نيرف، تمام. اما هنا سنترال عمل سبريشن للسنترال كف سنتر، تمام. طب تعالى بقى اول حاجه هنبدا فيها من الادويه اللي هي البريفرال دي. اول حاجه هنتكلم عن ادويه اسمها الديمالسنت. دي يا شباب دي ادويه بتتاخد استحلاب، لوزنجس، تمام. اللوزنجس دي ادويه بتتاخد استحلاب، يبقى كلمه لوزنجس معناها استحلاب، اللي هي الديمالسنت. بص يا شباب، عارف ده بيعمل ايه؟ ده بيعالج القف، تمام، بس اللي طالعه من اي حاجه من اي مكان فوق اللارنكس، تمام. يعني دلوقتي احنا عندنا هون اللارنكس اهي، وفي منها الابر ايروي بقى فوق، اي الجزء من الايروي اللي فوق اللارنكس، تمام. ده لو الكحه جايه منه، احسن دواء يستخدم لعلاج الكحه هنا بقى هو مين؟ الديمالسنت. يبقى بيقول لك ده بيستخدم لعلاج الكحه اللي طالعه من اباف اللارنكس، اي جزء فوق اللارنكس الكحه طالعه منه، احسن دواء عشان تعالج الكف فيها هو الديمالسنت، تمام. زي مثلا لو واحد مثلا جاي لك فارنجايتس، لارنجايتس، يبقى تستخدم الديمالسنت. طب هو ده بيعمل ايه يا شباب؟ ده بيروح كل الفكره، لو احنا مثلا جينا رسمنا ادي البرونكاي مثلا بتاعتي، او مثلا الفارنكس، تمام. هنا بقى شبابنا هو الميكوزا نفسها بتكون فيها انفلاميشن، بتكون مضروبه، يعني فيها مشاكل. هو بقى عارف يعمل ايه؟ الديمالسنت ده بيروح يكون برودكتيف كوت، ادي مثلا الناحيه الثانيه اهو، كل الفكره بالظبط بيروح يكون برودكتيف كوت اباف انفليمد ميكوزا، تمام. يبقى الشباب عشان نخلص، الديمالسنت ده بيتاخد لوجنسس استحلاب. ده بيعمل ايه؟ ده بيعالج القف اللي طالعه من فوق اللارنكس، اللي جايه من فوق اللارنكس، زي مثلا الفارنجايتس. بيعمل ايه؟ بيكون برودكتيف كوت فوق الانفليمد ميكوزا. ادي مثلا لو احنا رسمنا هون دي كده، لو احنا رسمنا كده، ده مثلا الفارنكس، ودي الميكوزا بتاعته من جوه فيها انفلاميشن. هو بيعمل ايه؟ بيكون برودكتيف كوت اباف الانفلامد ميكوزا. خلصنا ده. تاني حاجه بعد كده هنتكلم عليها اسمه ستيم انهاليشن. ده تنكتشر، بنزين او بنزين تنكتشر، تمام. تنكتشر دي صبغه يعني. بص يعني اهم حاجه تعرف لي الاسماء دي، الاسماء اللي جنبها دي مش مهمه قوي. ستيم انهاليشن اللي هو يا شباب ده، عارف اللي هو بخار الميه. كان زمان ستو كده بتقول لك لما تروح لها بتقول لها يا ستو انا بكح، تقول لك ايه؟ اغلي ميه واستنشقها. لو انت لاحظت كان زمان يعني هم كانوا بالفطره والله عارفين، بيقول لك اغلي ميه واستنشقها. بتروح تجيب كده حله ميه وتغليها، وتقف قدام وهي بتغلي كده، تقف قدام بخار الميه وتقعد تستنشق البخار ده. البخار ده يا شباب برضو نفس الفكره، بيروح على الانفليمد ميكوزا ويروح برضو يكون برودكتيف كوت. يبقى هو ده الستيم انهاليشن، وده فعلا علاج. يعني هو بتروح تقول له ايه؟ روح اغلي ميه، ماشي. بيقول لك هنا بتعمل بويلنج ووتر، بتغلي ميه وبعد كده تستنشق، تمام. اللي هو الستيم، بخار الميه اللي طالع ده بيعمل ايه؟ بيكون برودكتيف كوت على الانفليمد ميكوزا، تمام. بيروح يكون كده زي ما قلت لك برودكتيف كوت على الانفليمد ميكوزا دي، وبالتالي انا كده عالجت الانفليمد ميكوزا، فخلاص مش هيحصل قف، تمام. طيب ده بيقول لك بقى بيستخدم لعلاج القف اللي جايه من تحت او فوق اللارنكس. اما قلت لك الديمالسنت بيستخدم لعلاج القف اللي جايه من فوق اللارنكس بس. اما ده اللي هو الستيم انهاليشن بيستخدم لعلاج القف اللي جايه من تحت او فوق، يبقى اباف او بيلو اللارنكس، تمام كده. طيب تعالى بعد كده بقى هنتكلم على السنترال. السنترال ده يا شباب بنقسمه حاجتين، لا اما الناروكوتيك لا اما النون ناروكوتيك. الناروكوتيك ده يعني مخدر، اما النون ناروكوتيك مش مخدر. بص يا شباب، المخدر ده في منه اديكتيف يعني قابل للادمان، يعني انا ممكن ادمنه، وليس اديكتيف مش بدمنه. الاديكتيف زي اكيد المورفين والهيروين. طيب الليس اديكتيف زي الكودين،
تمام كده. طيب بس الادويه دي يعني انت مثلا مش هتروح تاخد، انت مش عندك شويه كحه هتروح تقول له مثلا قدام النبي اديني مورفين ولا هيروين عشان اعالج الكحه، لا الادويه دي ما بقتش تستخدم. كان زمان بقى واحد ايه يروح يستنصح على الصيدليه ويخش يقعد يعمل له هو بكح ويقعد يكح كده قدامه ويقول له النبي يا دكتور انا عاوز مورفين عشان عندي كحه. تمام. فلا معلش ما تخليش حد يستغلك او يستعبطك. فالادويه دي ما بقاش اصلا تستخدم لعلاج القف. تمام. يعني مش هتدي واحد مورفين وممكن ندخله في ادمان عشان تعالج له شويه كحه عنده، يعني ما فيش حاجه اسمها كده. طيب بعد كده النون ناروكوتيك، تمام، مش مخدر. دي النون اديكتيف، دي كل العيله نون اديكتيف، يعني مش بدمنها. تمام. طيب تعرفها ازاي بقى؟ في دواء اسمه الديكسترو ميثورفان. بصوا يا شباب، عارفين ورق السلوفان اللي هي ماما بتلف بيه اللحمه وعشان تبقى سخن وكده؟ السلوفان ده على طول يمين، يعني سالك على طول ماشي كده يمين. تفتكروا ازاي كلمه ديكسترو ده يمين؟ السلفان يبقى ورق السلفان على طول سالك، والسالك على طول تلاقي سكته يمين على طول ملوش في الشمال وكده، يبقى ديكسترو ميثورفان. يبقى ورق السلفان يمين، ديكسترو ميثورفان. تمام. طيب او في دواء تاني اسمه البنزو نيتات. بنزو نيتات الدواء ده يا شباب بقى هو بيشتغل سنترال وبيشتغل بريفرال. هو من ضمن عائله النون ناروكيتيك، يعني هو بيشتغل سنترال، هو من ضمن عائله النون ناروكيتيك، وبيشتغل كمان بريفرال. عارفين بيشتغل بريفرال ازاي؟ كلوكال انستيزي. يبقى لو قال لك مين من الادويه اللي موجوده اللي انت تصصف قدامك دي كلها بيشتغل ميكسد اللي هو بريفرال وسنترال، هتقول له البنزونيتات. ده دواء بيشتغل سنترال وبريفرال. طب سنترال ازاي؟ هو من عائله النون ناروكيتيك. طب بريفرال ازاي؟ هو لوكال انستيزي. تمام يا شباب. والديمالسنت اي كف فوق اللارنكس، ستيم انهاليشن اي كف فوق او تحت اللارنكس، ده بيكون برودكتيف كوت اباف الانفليمد ميكوزا، وده برضو نفس الكلام بيكون برودكتيف كوت اباف الانفليمد ميكوزا. ده عن طريق اللي هو هو الماده دي يا شباب اسمها البنزين تنكتشر. دي صبغه بتتحط على الميه اللي بتغلي، يبقى ادد تو البويلنج ووتر، بتحط على الميه اللي بتغلي وبعد كده ايه تستنشق الميه دي. احنا كده يا شباب خلصنا ادويه اسمها الانتي تصيصف دراج، ادويه لعلاج القف. طيب تعالى بعد كده بقى هنتكلم علاج الايه الويت كاف او البرودكتيف كاف اللي هي الكحه ببلغم بقى. احنا قلنا علاج حاجتين، لا اما الميوكوليتيك لا اما الاكسبكتورانت. الميوكوليتيك ده مذيب للبلغم، اكسبكتورانت ده طارد للبلغم. طب بص يا شباب، انت عشان تطرد البلغم بره جسمك اول حاجه لازم البلغم ده يكون الفيسكوست بتاعته او اللزوجه بتاعته قليله، صح كده؟ البلغم جوه جسمك لو احنا مثلا قلنا ادي الايروي بتاعك اهون، ماشي، ادي مثلا الايروي، هنا في مثلا بلغم سكريشن موجوده بكميه كبيره، ميوكس، هو ده البلغم. تمام. البلغم ده يا شباب بيكون اللزوجه بتاعته لزج كده، ماده لزجه عامله زي العسل. انت عشان تطرده بره تطلعه بره، تمام، تطلعه بره الاير واي بتاعك، لازم اول حاجه اللزوجه بتاعته تقل، الفيسكوست تقل والكميه بتاعته تزيد. يعني تخيل انت لما كميه البلغم كده يكون في سكريشن موجوده بكميه كبيره، تمام، واللزوجه بتاعته قليله، انت كده تعرف تطلعه بره الجسم. وهو ده الشغل اللي بيعمله الادويه اسمها الايه الاكسبكتورانت. الادويه دي يا شباب طارده للبلغم. عارف بتعمل ايه؟ بتزود حاجه وتقلل حاجه، بتقلل الفيسكوستي بتاع السكريشن وتزود الكميه او الفوليوم بتاع السكريشن. بس يبقى هو عشان تطرد البلغم بره بتزود حاجه وتقلل حاجه، بتقلل الفيسكوستي اللزوجه بتاع السكريشن وتزود الفوليوم او الكميه بتاعته. تمام. طب الناحيه الثانيه بقى الميوكوليتيك المذيب للبلغم، من اسمه كده مذيب للبلغم ده يا شباب، يعني بيعمل ايه؟ بيروح بالظبط يكسر السكريشن، هو اسمه مذيب للبلغم فانا بكسره، بيكسر البلغم نفسه، بيعمل بريك داون للميوكس، يعني البلغم اللي موجود هنا ده بيروح يعمل له بريك داون بيكسره. تمام. دي اول حاجه بيعمل بريك داون. تاني حاجه بيخلي البلغم ده نفسه ليكوفايد ميه. تمام. يبقى اول حاجه هو بيعمل حاجتين اهو، بيكسر ويخليه ميه، بيعمل بريك داون للسكريشن او الميوكس، وبيعمل ليكوفايد للسكريشن، يعني الافرازات اللي موجوده هنا دي لو هي ناشفه كده بيعمل لها ليكوفايد ليكوفاكشن، بيخليها عامله زي الميه. تمام. والميوكوليتيك ده يا شباب بيقول لك بيساعد الاكسبكتور. اكيد، ما هو يا شباب مش انا قلت لك الاكسبكتورنت ده اللي هو ده طارد للبلغم بيطرد البلغم. طب الميوكوليتيك بيعمل ايه؟ اول حاجه بيكسر البلغم، بيكسره بدل ما هو بيكون حجمه كبير كده بيكسره بيخليه اجزاء صغيره، صح؟ يبقى اول حاجه بيعمل له بريك داون. تاني حاجه بيخليه ميه ليكوفايد. طب ما هو دلوقتي كسره وخلاه ميه ليكوفايد اهون، طب ما ده الشغل بتاع الميوكوليتيك ده بيساعد السكريشن تطلع بره، يبقى بيساعد الاكسبكتورانت في الشغل بتاعه.
صح كده؟ يبقى معنى اللي هو خلاه كسره وخلاه ميه، فده يساعد الاكسبكتورنت، تمام، اللي هو طارد للبلغم. طيب تعالى بقى يا شباب هناخد حاجه واحده بس النهارده اللي هو الاكسبكتورنت. الاكسبكتورنت ده يا شباب اللي هو طارد للبلغم. طارد للبلغم انت عندك نوعين من الادويه او بتقسمه لعيلتين كبار، لا اما سيداتيف لا اما ستيميولانت. السيداتيف ده يا شباب بيعمل ايه؟ بيروح على الانفليمد ميوكوزا دي ويعمل لها سيديشن، يهديها، تمام، من اسمه سيداتيف يبقى بيروح على الانفليمد ميوكوزا ده اهي. لو احنا مثلا قلنا هي ده مثلا ادي دي الميوكوزا بتاعتي، تمام، لو هي مثلا انفليمد هنا كده، الادويه اللي هي اسمها سيداتيف دي بتعمل لها سيديشن، بتهديها. طيب الاستيمولانت بيعمل ايه؟ بيروح يساعد على الهيلينج، تمام، يبقى احنا السيداتيف بتهدي الانفليمد ميكوز، طب الاستيمولانت بيعمل ستيموليت للهيلينج، بيساعد على الهيلينج، تمام، بتاع الانفليمد ميكوز. طيب عشان اخلص من الاستيمولانت هو دواء واحد، دواء اسمه ايه؟ اسمه التروبين هيدريت. التروبين هيدريت الادويه دي يا شباب يقول لك ممنوعه في الحمل لانها بتعدي البلاسينتا وبتعمل كونجنتال انوماليز، تمام، انومالي برضه المذكر ماشي، كونجنتال انومالي، تمام كده يا شباب. يبقى اول حاجه الاكسبكتورانت طارد البلغم، انت عارف اكيد الميكانيزم اوف اكشن بتاعه، انت عارفه اللي هو حاجتين، بيزود حاجه ويقلل حاجه، بيقلل الفيسكوستي ويزود الفوليوم، بيقلل اللزوجه بتاع السكريشن ويزود الفوليوم الكميه بتاع السكريشن. طيب هو في منه عيلتين كبار، سيداتيف وستيمولانت. السيداتيف بتعمل سيديشن، بتهدي الانفليمد ميكوزا، طب ستيمولانت بتعمل استيميوليشن للهيلينج، تمام، بتاع الانفليمد ميكوزا. ده زي ايه؟ زي التروبونين هيدريت، بس ما ينفعش يستخدم في الحمل لانه كروس البلاسينتا، بيعدي البلاسينتا يعمل كونجنتال انومالي. طيب السيداتيف بقى زي ايه؟ زي ثلاث ادويه، لا اما الالكالاين اكسبكتورانت، لا اما النوزنت اكسبكتورانت، لا اما الصلاين اللي هو محلول ملح، تمام. طيب اول حاجه هبدا بيها الالكالاين اكسبكتورانت. الالكالاين اكسبكتورانت البوتاسيوم ستريت والصوديوم ستريت، وممكن برضو الاسيتيت وممكن البنزويت، يعني اي حاجه اخرها تيت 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 كده، تمام. يبقى اول حاجه هو انا قلت لك البوتاسيوم ستريت والصوديوم ستريت. طب ده يا شباب بيعمل ايه؟ ده كل الفكره بيخش جوه الجسم، الالكالاين اكسبكتورانت ده بيخش جوه الجسم، بيتحول لماده اسمها كربونات. الكربونات دي هي ماده الكلي، الماده الالكلي دي بتزود السكريشن بتاع الميوكس. ما هو احنا كل ده يا شباب تحت علاج ايه اسمها ايه؟ اسمها الاكسبكتورانت. انا غرضي من الادويه دي كلها حاجتين، لا اما ازود السكريشن الفوليوم اوف السكريشن، لا اما اقلل الفيسكوستي. الدواء ده يا شباب الكالين اكسبكتورانت، بيخش جوه الجسم يتحول لماده اسمها كربونات، ماده الكلي، عشان كده سميته الكالين اكسبكتورانت. طيب الماده الكربونات دي يا شباب بتروح تزود السكريشن بتاع الميوكس، الكميه او الفوليوم بتاع الميوكس زودتها، هو ده الميكانيزم اوف اكشن بتاعه. طب تعالى عندك دواء تاني اسمه ايه؟ النوزنت او الاسم الاشهر ليه بقى اسمه الابيكوانا. الابيكوانا، تمام. ده يا شباب بيعمل ايه؟ ده بيروح، بصوا بقى عشان تفهموها، ده بيروح يا شباب بيروح يعمل قد مثلا احنا قلنا ده الاستومك، وقلنا مثلا ده الديودرم بتاعي، ده يا شباب ايه؟ دواء بيروح يعمل اريتيشن للاستومك والديودرم. هتقول لي ايه ده يا عم؟ انا دلوقتي انا بتكلم على ادويه اسمها اكسبكتورانت طارد للبلغم، يعني المفروض الشغل بتاعها يكون على الاير واي. ده بيقول لك بقى بصوا، الدواء ده اللي هو الابيكوانا ده بيروح يعمل اريتيشن لهنا واريتيشن هنا، فيزود السكريشن هنا ويزود السكريشن هنا. لما يزود السكريشن هنا والسكريشن في الاستومك والديودرم، في ريفلكس بيبدا يشتغل. الريفلكس ده بيطلع فين؟ بيطلع على البرونكاي، يقول لها برضو زودي السكريشن. فهو نفس الفكره، انا غرضي من اكسبكتورانت ازود السكريشن. اول حاجه اتكلمت على مين؟ الكالين اكسبكتورانت، صوديوم ستريت وبوتاسيوم ستريت، بيتحول جوه الجسم للكربونات، بيزود السكريشن بتاع الميوكس. تاني حاجه اللي هو النوزنت او الابيكوانا، برضه نفس الكلام، بيعمل اريتيشن للاستومك او الديودنم، تمام. لما يعمل اريتيشن هنا او هنا زود السكريشن هنا وهنا، وبالتالي في ريفلكس طلع راح على البرونكاي، برضه زود السكريشن في البرونكاي، تمام. طيب تالت حاجه بقى اللي هو صلاين اكسبكتورانت، لا اما البوتاسيوم ايودايد لا اما الصوديوم ايودايد. ده بيعمل ايه يا شباب؟ ده الدواء ده بيتاخد اورال، بيخش على الجي اي تي، بيحصل له ابزوربت في الجي اي تي، يعني بيتاخد اورال بيحصل له ابزوربت هنا على مستوى الجي اي تي. لما يحصل له ابزوربت، انا خدت الدواء اورال حصل له ابزوربشن على مستوى الجي اي تي، لما يجي يطلع بره الجسم بيطلع عن طريق ايه يا شباب؟ بيطلع عن طريق البرونكاي. هو صلاين، هو محلول ملح، تمام. فهو انا خدته حصل له ابزوربشن عن طريق الجي اي تي، لما يجي يطلع بقى بيطلع عن طريق البرونكاي،
طب ما هو اصلا محلول يعني ميه، معنى كده اللي انا زودت السكريشن برضو في البرونكاي. هو كل نفس الفكره قايمه على حاجه واحده، زودت السكريشن. طب ده زودتها ازاي؟ عن طريق اللي هو اتحول لماده اسمها كربونات. طب ده زودت السكريشن ازاي؟ عن طريق اللي هو عمل اريتيشن للاستومك والديودنم فشغل الريفلكس. طب ده زود السكريشن ازاي؟ عن طريق اللي هو حصل له ابزوربشن على مستوى الجي اي تي، بيتاخد اورال ولما يجي يحصل له اكسكريشن بيطلع عن طريق البرونكاي، فبرضه زودت ايه السكريشن بتاع البرونكاي. ده ببساطه خالص. طب الميكانيزم اوف اكشن انا مش هقوله لان انا لسه قايله قبل كده، بيزود حاجه ويقلل حاجه، بيقلل الفيسكوستي ويزود الايه السكريشن اللي هو الفوليوم اوف السكريشن الكميه بتاعته. طب اليوزز اكيد يا شباب بستخدمه في اي حاجه فيها سكريشن، البرونكيال ازمه، الكرونيك برونكايتس اللي هو الالتهاب في البرونكاي يعني في سكريشن، دي الاستخدامات بتاعته. طيب ممكن تالف اي حاجه تانية، اي ديزيز في سكريشن الفه، يعني انت من الباثولوجي اي ديزيز في سكريشن على مستوى الايروي بتاعك قوله هيطلع صح. ما هو من الاخر ده اي يعني بص، اي ديزيز في الباثولوجي كده لقيت الديزيز ده من ضمن السيمتومز بتاعته في سكريشن بتطلع او ميوكس يعني في بلغم، ممكن تدي اكسبكتورنت اللي هو طارد للبلغم ببساطه خالص. تمام، يبقى اليوزس ممكن تالف فيها براحتك من الباثولوجي. طيب بس ده اللي مكتوبه في كتابكم يعني. طب الادفيرز افكت يا شباب بكلمه واحده اريتيشن، ده دواء بيعمل اريتيشن بس. اول ما تفتكر كده على طول اكسبكتورنت اريتيشن. بص بقى، بيخش بيعمل اريتيشن للاكريمال جلاند اللي هي الغدد الدمعيه، بيعمل لاكريميشن تلاقيك عمال تدمع. بيعمل برضو اريتيشن للنوز، نزل ديسشارج افرازات من النوز. بيعمل برضو اريتيشن لايه للجي اي تي، الاسطمبه اللي احنا عارفينها اللي هي نوزيا وفوميتنج ودايريا وابدومينال بين وانوركسيا. زائد بعد كده شويه حاجات سبيسيفيك ليه بقى او مميزه ليه. اول حاجه اللي هو ميتاليك تيست اللي هو طعم معدني. تمام، مش احنا شباب قلنا من ضمن الادويه اللي هي الاكسبكتورانت دي عيله اسمها سيداتيف، كان من ضمنها اللي هي الصلاين اكسبكتورانت، كنت بقول لك في منها بوتاسيوم وصوديوم ايودايد. الايودايد ده هو شباب ده اهو لما يخش جوه بقي بيكون ليه طعم معدني. تمام، اللي هو ميتاليك تيست اللي هو حاجه اسمها الايوديزم. طب الميتاليك تيست ده بيكون سبيسيفيك مع انهي دواء؟ هو الدواء ده اللي هو الصلاين اكسبكتورانت اللي هو البوتاسيوم او الصوديوم ايودايد. تمام كده، ده الميتاليك تيست. تاني حاجه اللي هو البيتر فليفر اللي هو ريحه لاذعه. يعني ايه؟ لما انت تخش او فاقعه، لما انت تخش المكان كده يا شباب اي مكان بتحس يقول لك ايه ده في ريحه فاقعه. ايه الريحه الفاقعه دي؟ مثلا لو واحد رشش برفان ولا اي حاجه مثلا كده يقول لك ده ايه الريحه الفاقعه دي. فهو برضو نفس الكلام، اللي بياخد اكسبكتورانت ده بتبقى ريحه بقه برضو كده اللي هو البيتر فليفر، ريحه لاذعه كده. تمام. طيب بعد كده بيعمل ديستربنس في الثيرويد هرمون، بيبوظ الثيرويد هرمون ويعمل الرجي. يبوظ الثيرويد هرمون ليه؟ بص يا شباب، بيخش في تصنيع الثيرويد هرمون ده، اكيد انتوا خدتوا الحته دي، الايودين. تمام، انا دلوقتي خدت دواء اكسبكتورانت اسمه صلاين اكسبكتورانت، بوتاسيوم ايودايد والصوديوم ايودايد، فحصل لخبطه في الايودين وبالتالي اكيد هيحصل لخبطه في الثيرويد هرمون. تمام، يبقى تعالى نتكلم على الادفيرس افكت تاني. قلت لك بكلمه واحده اريتيشن وشويه حاجات. اريتيشن للاكريمال جلاند راكليميشن، للنوز نزل ديشارج، للجي اي تي الاسطمبه. بعد كده ميتاليك تيست اللي هو ايوديزم وبالاخص مع ايه؟ مع الصوديوم ايودايد. البيتر فليفر تمام ريحه لاذعه. الديستربنس في الثيرويد هرمون وبالاخص مع الصوديوم ايودايد او البوتاسيوم ايودايد ويعمل الرجي. طب بص يا شباب، الكونتر انديكيشن بقى موانع الاستعمال بتحفظها في كلمه كده: واحده حامل عندها حساسيه والسل وتعبت فجاه. واحده حامل يبقى البريجنانسي، عندها حساسيه يبقى الالرجي، السل اللي هو التي بي، تعبت فجاه يبقى اكيوت برونكايتس. تمام، يبقى يا شباب الكونتر انديكيشن قلت لك الالرجي يبقى تحفظها ازاي؟ واحده حامل عندها حساسيه والسل وتعبت فجاه. حامل يبقى البريجنانت عندها حساسيه الرجي. تمام، السل اللي هو التي بي تعبت فجاه يبقى اكوت برونكايتس. طب هو ليه ما ينفعش يستخدم في البريجنانت؟ مش انا قلت لك يا شباب دلوقتي اللي هو الصوديوم ايودايد او البوتاسيوم ايودايد ده عباره عن ايودين، والايودين ده مهم في تصنيع الثيرويد هرمون. دلوقتي انا باخد ايودين من بره بكميه كبيره او كميه قليله، فحصل مشكله في الايودين وبالتالي هيحصل مشكله في الثيرويد هرمون. عشان كده من ضمن الادفيرس افكت بيحصل مشكله في الثيرويد هرمون، وما ينفعش يأديه للبريجنانت. ليه؟ لانه بيروح على الثيرويد هرمون بتاع الواد وهو جنين، الفيتال ثيرويد هرمون بيأثر عليه. تمام. طيب تاني حاجه ما ينفعش يستخدم في حاله التي بي. ليه؟ بصوا يا شباب، الايودين ده بيعمل ايه؟ بيروح يعمل ديسولف، بيدوب الفايبرس تيشو. يعني ايه؟ بصوا يا شباب، تعالوا اقول لكم الحته دي، احنا نيجي نشرح الحته دي بالتفصيل في التي بي. ادي مثلا التي بي يقول لك هنا لما التي بي دي تيجي تخف
يحصل لها فايبروزس يعني وهيلينج، اجي اخف، يقول لك البكتيريا بتخليها جوه كده وتتحوط من بره بفايبرس، فايبرس تيشو، طبقه من الفايبرس كده. تمام يا شباب؟ طيب الطبقه الفايبرس دي اهي موجوده بره اهي، وجوه البكتيريا. طب انا دلوقتي لما ادي اللي هو الاكسبكتورانت، اللي هو الصلاين اكسبكتورانت، اللي هو البوتاسيوم ايودايد او الصوديوم ايودايد، بيروح على الفايبرس تيشو دي يعمل لها ديسولف، بيدوبها. معنى اللي هو دوبها كده يبقى البكتيريا اللي موجوده هنا اللي هي التي بي هتعرف تطلع بره تاني وتبدا تتاكتف تاني وتبدا تعمل لي ديزيز تاني، فعشان كده ممنوع في التي بي. يبقى من الاخر الكونتر انديكيشن، قلت لك واحده حامل عندها حساسيه والسل وتعبت فجاه، حامل يبقى بريجننت، عندها حساسيه الرجي، السل اللي هو التي بي تعبت فجاه يبقى اكوت برونكايتس. بريجننت ليه؟ لانه بيأثر على الثيرويد هرمون بتاع الفيتوس، الواد الجنين يعني. التي بي ليه؟ لانه الايودين ده نفسه بيعمل ايه؟ بيعمل ديستولف للفايبرس تيشو، بيدوب الفايبرس تيشو. طب الادفيرز افكت بكلمه واحده، اريتيشن وشويه حاجات. طب اليوزس، قول اي ديزيز في سكريشن، في ميوكس، في افرازات. الميكانيزم اوف اكشن بيقلل حاجه ويزود حاجه، بيقلل فيسكوستي ويزود الفوليوم بتاع السكريشن. الاكسبكتورانت بتقسمها حاجتين، لا اما سيداتيف لا اما استيمولانت. سيداتيف بتعمل سيديشن للانفليمد ميوكوزا، استيمولانت بتعمل استيميوليشن للهيلينج، زي التريبونين هيدريت ده بيعدل البلاسينتا وبيعمل كونجنتال انومالي، عشان كده ما ينفعش في الحوامل. شكرا يا شباب.